أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. وقيت درس في 34 ذي الدروس فقه السنة النبوية، والموضوع بسا العنوان ينس رسالة المسجد. ذي التمهيد دين غاية مثلا الموضوع يسعى القيمة ثم قرانت أمشي يسعى القيمة ثم قرانت إمذانا كشم الجوامع أما ذي رقازن أما تيلاوين، ولكن لن يمذانا وسنفكار زال الجامع لن يمذانا أما ذي رقازن أما تيلاوين وفكينا القيمة الجامع لن يمذانا ونطبق الأحكام ديوسن ذي الشرع إقعنان الجوامع. المسجد نغ الجامع مؤسسة دينية واجتماعية. المؤسسة من الدين زغاشي تزلال عبدنا ربي تسبيحا استغفارا إلى آخره. وكذلك الجامع مؤسسة اجتماعية داخل المجتمع يسعى دور يسعى رول داخل المجتمع. النبي محمد صلى الله عليه وسلم ذي العهديس الوقت من الرسالة الجامع يخدم الواجبيس أكني وثا أكني يلزم. وكذلك ذي العهود المشرقة للتاريخ الإسلامي في التاريخ الإسلامي ذا الجامع يخدم الواجبيس يخدم الدورينس. ولكن الساقي الجوامع وتعيشينا راه أماكن لان ذي زيك وخدمنا راه الواجب نسن الجوامع أماكن يتخدمن ذي زيك وسفكينا راه مذانا بسا أزاليس أكن يستفكان ينسلمن إمزورة. ثقيل التمهيد ثورا نبذو يوث. أولا نقطة مزواروث علو مقام السجود العبد ما لا يسجد سيدي في أول كلمة مسجد أول مسجد سي السجود وضع الجبهة على الأرض. شو معنى السجود؟ ما يسجد ولا الجبهة أن يريس القاع، ولكن سنية خضوعا لله وتعظيما له، معناه يخضع لله ولاش الرمز يقوام باش بنادم يفكر الرسالة غادي يفكر يون المعنى باللي يعظم ربي سبحانه يوحدث يخضع سيدي ربي من السجود ينزل بضع القاع. عن أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه قال النبي صلى الله عليه وسلم إن أقرب ما يكون العبد من الله عز تعالى أن يكون ساجدا. ولاش المقام نغ الهيئة ذي أمذن أذيلي يقرب لسيدي ربي أكثر أم السجود أكن يسجد يخضعي سيدي ربي يسعى القيمة يقرب غير سيدي ربي. لذلك الحديث صحيح رواه الإمام مسلم وهو معنى قوله تعالى واسجد واقترب في سورة العلق الآية 19. معنى أمذن سمي يسجد يا ربي سبحانه سمي يقرب سيدي ربي سبحانه. المسألة بسيطة معادلة سهلة. أو نيفغان أذي قرب رفافي جنوان هذه سجد يكثر من السجود. ذا قد نفك تعليق الذي مثلا ثلثيس مرة جامي يسجد يا ربي سبحانه سيو ما يغلي في ثوهور يغلي يسجدك يونقرو يروح هاكو صح. لن مثلا هذه قابل ربي يوم القيامة جامي بناوين يوثن الركعان يوثن السجدة وتيواريث. تجي رسالة تنبيهية للغافلين وقد يغفلن سيقار المازال الوقت ناوي يستهزين أشياء كذاق الرويش غالقاع هذه نسلم القرن ولا ذي نسلم للأسف
اللعفن سلومور إلى قرد لافن أشيني مازال كذاق الرويش القاعة إمي السجود كيسا مازال ذا القرآن ربي في القرآن الكريم في آيات كثيرة وبصيغ عديدة منها يسد بكلمة سجدة أو بصيغة سجدة في سورة الحجر الآية 30 ربي ناد فسجد الملائكة كلهم أجمعون أسمي خلق سيدي ربي آدم عليه الصلاة والسلام ربي يمر الملائكة باش سجدا إلا هو عفريت أني إبليس زرام أبا واستكبر أما كنت زرام أكل مثلا يسد بكلمة سجدوا في مثل قوله تعالى في سورة البقرة آية 34 وإذ قل للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين في سورة يسد بكلمة أو بصيغة تسجد مدين ربي ذي الآية سورة الأعراف الآية 12 قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك ربي سبحانه مسينا إبليس أشي من غيغر وسجد ضراء آدم مفتيغ الأمر باش أتسجد تسدغ بصيغة تسجد في سورة فصلت الآية 34 ربي ناد ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إلى آخر الآية تسد بصيغة نسجد مثلا في سورة الفرقان الآية 60 تسد بصيغة يسجد سورة الرعد الآية 15 سورة النحل الآية 49 تسد بصيغة يسجدان في سورة الرحمن الآية 6 تسد بصيغة يسجد في سورة النمل الآية 25 تسد بصيغة يسجدون في سورة آل عمران الآية 113 والأعراف 206 تسد بصيغة أسجد في سورة الإنسان 26 العلق الآية 19 تسد بصيغة الأمر أسجدوا في سورة البقرة 34 الأعراف 11 تسد بصيغة سجودي لقي الخطاب موجه إلى مريم العذراء سورة آل عمران الآية 43 تسد بصيغة السجود في سورة الفتح الآية 29 تسد بصيغة ساجدة في سورة الزمر الآية 9 تسد بصيغة الساجدون سورة التوبة الآية 112 وهكذا في كان بعض الأمثلة نقطة في السناف فضل المسجد ذا شو الفضل يسيفك ربي الجامع أولا قد فكر بين قوسين دينا رئيس مثلا الجوامع سيدي ربي دي خلقا اللي دي خلقنا القاعة أشياء دي خلقنا الزمان دي خلقنا الإنسان نسيك فضلا إمي دي خلق الإنسان يخلق الصالحين الصالحين يساعدهم دو غربال يختار سن الأنبياء عليه الصلاة والسلام سن الأنبياء يختار الرسل أرباب الرسالات ذي الرسل يختار أولي العزم من الرسل ل50 سنة أمزور سيدنا نوح قالوا سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام جميعا يمسينا ربي إنبي عليه الصلاة والسلام الناس فاصبر كما صبر أولي العزم من الرسل أثم ربي دي خلق الإنسان بنادم يفضليث ذا ربي دي خلق الزمن يفضليث زرام ذي رمضان شهر رمضان يفضليث ربي في الشهور مرة ليلة القدر يفضلت ربي فوضا وياض هكذا إلى آخره إذا نسيتي خلق المكان خلق الإنسان خلق الزمان خلق المكان يخلق دا مكان إذا نسيتي دي خلقان لكن ما إلا ولكن يفضليث أمكان تفلاحث أمكان تجارة أمكان تنزدوخ يسال القيمة ولكن أمكان أن دايفنا الجامع يسال القيمة أكثر والجوامع ذا مخلفا أدى في الجامع المسجد الحرام في مكة المكرمة يفضل ربي أكثر ونهضر دقي ونواس الفضل ينس كذلك يسد المرتبة الثانية المسجد النبوي يقول ديال المدينة المنورة يفضل ربي أكثر المرتبة في السناف من بعد يسد المسجد الأقصى الجريح يقول ديال القدس الشريف 3 من بعد يسد الجمعوية أكن ملا المسجد هو كل موضع يعبد فيه الله ولكن النبي صلى الله عليه وسلم يقول الحديث وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا ثقي برمي الهدايا يقفك ربيين في صلى الله عليه وسلم القاعة الربية كل جامع أقرأ كذا في اللاحة القضاء الزمور وقت الصلاة زال عندك يغ الحال
ما ينفع ذاك الجامع ما فيش مشكل قبل ربي خاطر النبي عليه الصلاه والسلام يصفر حيث يد ربي ونسي يصفر حاغيد إناد وجعلت لي الارض مسجدا وطهورا ولا شمان راك من اصحاب الاعذار تيمم يغال وكلني ذنتسا اذ الوسيله للوضوء قم كان الوضوء التيمم هذا تساد كلمه مسجد القران الكريم طاس تساد مثلا في سوره الاعراف الايه 29 ربي ناد واقيموا وجوهكم عند كل مسجد تساد في سورة البقرة الآية 149 فولي وجهك شطر المسجد الحرام القفلة النغ أندات المسجد الحرام المكة المكرمة تساد في سورة الإسراء سبحان الذي أسرى بعبده من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى تساد في سورة الأعراف الآية 31 خذوا زينتكم عند كل مسجد تساد في سورة الجن الآية 18 في سورة التوبة الآية 18 في سورة البقرة الآية 114 إلى آخره مثل الأحاديث تصقلان منها أولا نفذوا السنة العملية النبي عليه الصلاة والسلام يبنى الجامع مزوارو اللي هو مسجد قباء أول مسجد بني في الإسلام وكذلك بيميك هوجر سي مكة المدينة المنورة ذا شو يخدم ذا مزوارو يبنى الجامع يبنى المسجد النبوي تقي السنة العملية باختصار ما السنة القولية أتصل الأحاديث منها النبي عليه الصلاة والسلام أحب البلاد إلى الله تعالى مساجدها ولا شم كان يحمل ربي من الجوامع وين وابغض البلاد الى الله اسواقها اسواق غنديتي الكذب ماشي كل اسواق يتمثل التفضيل راح يخدم الحلال ما كاش مشكله التجاره الحلال ولكن الشرع يناد الصفا ولكن السواقي الذي الكذب اكيد فكاني السومه فكين السومه هذه قال في الحنث هذه قال لك والله يفكان كذا وكذا يكو قال ارجوز نارا وذاكي ابغض البلاد وفي ثقي روايه الامام مسلم ماذا روايه الامام احمد ذا شو دينا إناد احسن البقاع الى الله يناد البقاع بدل كلمه البلاد المساجد وابغض البقاع الى الله الاسواق هذا اول حديث وايض إناد النبي عليه الصلاه والسلام وقيا رواية الإمام عمر بن الخطاب يساد كذلك ذي رواية الإمام ابن ماجه وابن حبان في صحيحه يناد من بنى لله مسجدا أو ينريفون ربي الجامع يذكر فيه يعني تذكر اسم ربي ذكس بنى الله له بيتا في الجنة أسيفن ربي أخام ذي الجنة وربي ما يوعد أذي وفي ولكن آية مثلا قد يلاقي البناء بلا إسراف في التزيين ولا مباهات كما قال الفقهاء حديث واضح عن عثمان بن عفان رضي الله عنه وارضاه قال النبي صلى الله عليه وسلم من بنى مسجدا يبتغي به وجه الله ونريفن الجمع وذمر ربي بنى الله له بيتا في الجنة كيف أسيفن ربي خمد الجنة وفي رواية أخرى الإمام البخاري والإمام مسلم بنى الله له مثله في الجنة ذي المثليس نقطة ثلاثة الترغيب في المشي إلى المساجد ما فينا الجوامع ماشي تقيم الفرغان الجوامع ما نفناثا نجاثا فرغان أتشتكيني ففيه نوان أما كي نكون دينا غير نواس ثلاثة تشتكيني ربي أنوي ثلاثة أمزوارو القرآن المهجور القرآن يجان مثلا يمثلو ثقار نارا أفيج كان الزينة الشباحة والسين المسجد المهجور الجامع يتوفنان هجانة الغشي يعمري ثواظو ذي الفارغ وثلاثة العالم المهجور العالم يقفنان الحياتيس في طلب العلم أهم بعد ثهجرني مثلا كذلك هو أيضا يشتكي إلى الله الترغيب في المشي إلى المساجد نغ في حضور الصلاة في المساجد ذاك تصل أحاديث النبي عليه الصلاة والسلام منها حديث أبي هريرة يناد النبي عليه الصلاة والسلام من تطهر في بيته وين ريزيز دني ما ينسى يغلو خميس ثم مضى إلى بيت من بيوت الله يقصد يونس من سيدي ربي يعني الجامع ليقضي فريضة من فرائض الله باش يزال فريضة تظليت كانت خطواته إحداها تحط خطيئة والأخرى ترفع درجة الحديث الصحيح رواه الإمام مسلم أو إن يقصدنا خمر ربي ميقولوا خميس ينظر هذا شيء السيئة وذاك يرفع الدرجة أثن الخير ذا القرآن
وفي رواية الإمام مالك رضي الله عنه هناك من توضأ فأحسن الوضوء يغلظ نيجرزن ثم خرج عامدا يعني يقصد يسعى النية باش هذه الظل الجامع إلى الصلاة فإنه في صلاة أثن في الظليث ما كان يعمد إلى الصلاة ماذا مثلا إن وتظليث فإنه يكتب له بإحدى خطوتيه حسنة ويمحى عنه بالأخرى سيئة يوثكف كربي الحسنة فيضحك ربي السيئة. الحديث صحيح رواه الإمام مالك في موطئه. الحديث وايض ينادي النبي عليه الصلاة والسلام ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ما خندم لا أين ربي سبحانه يمحو يعني تكس الخطايا ويرفع به الدرجات يرنو ذي الدرجات ذي الشان يمذان قالوا بلى يا رسول الله ناس يا رسول الله في كاد الخضار إن إسباغ الوضوء على المكاره بعد ما ذي قرز الوضوء ينس وكثرة الخطى إلى المساجد يعني والميل لا يختار فيك لي الجوامع إلى آخره وانتظار الصلاة بعد الصلاة فذلكم الرباط فذلكم الرباط فذلكم الرباط يعني ما إلا يونك فث الظليث ورسالة الشغلة في سفرنس الجامع يقيم الجامع يركع النافلة يتزال النافلة نغي تسبيح نغي يستغفر أما الزقيس وقال الحديث صحيح رواه الإمام مالك والإمام مسلم والترمذي وغيرهم. الحديث وايض إن النبي عليه الصلاة والسلام الأبعد فالأبعد من المسجد أعظم أجرا حديث رواه الإمام أحمد أكني بعد وخاميك في الجامع إنسان الله جرطاس سي نورمال خاطر طاس انتشرات الحوض ويوندي والماء يبغى يحرش شوية ما يبدق في الوقت هذا يخدم شوية لا تورني هذه دوار شوية هذه الحو هذه الحو. الحديث وايض ينادي النبي عليه الصلاة والسلام إن أعظم الناس أجرا في الصلاة أبعدهم إليها ممشى يعني في ثكلي أكني في هذا الجامع أتقوي ثكلي أتستر ثكلي إنسان الأجر أكثر. الحديث وايض ينادي النبي عليه الصلاة والسلام ولكن يظل قيم في الجامع يتراجع تظل التايض أشو دينا حديث طويل أختار منه موضع الشاهد فإذا صلى لم تزل الملائكة تصلي عليه الملائكة ظلت في الله كنت كنت الدعوة الخير ما دام في الجماعة الليل ما دام في مصلاه الله استقارنت الملائكة اللهم صل عليه اللهم ارحمه ولا يزال في صلاة من انتظر الصلاة أثناء ما كان يتزلى ولو كان يقيمه ويتزلى ولكن أسفك ربي لا جرى تزليث ولكن دي الرواية النظام إنك ماشي يقيم ذا غادي يخدم الغيبة هذه يرقم ذي الغاشي هذه هدر يرمس لا يساد الحديث ويضينات أدين اللهم اغفر له كي قامت الملائكة اللهم تب عليه يا ربي عفو ياس ما لم يؤذي فيه ما إلا وريخ ذي مرا لا ثاني وياه ماشي يقيم يزهى ذي النفق مثانا ذي الحرمة مثانا يخدم ذيك السن الغيبة ويقارس يمكن يقليه سعر الأجر أبدا. حديث وايض ينادي النبي عليه الصلاة والسلام سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله 7 رجال ربي ثليس دولاش ثليس وثليس يوم القيامة 7 يقين إلا يون ورجل قلبه معلق بالمساجد ولكن سانوليس يتوشود الله يبارك على الجوامع. حديث الصحة رواه الأئمة البخاري ومسلم الإمامان البخاري ومسلم وغيرهما. أدنوغال الحديث حديث أنس ينادي النبي عليه الصلاة والسلام إن عمار بيوت الله هم أهل الله عز وجل وقذ يعني يعمر الجوامع وقذ يعني ذي الأهل سيدي ربي. الحديث رواه الإمام الطبراني من الحديث أن قالوا إن النبي عليه الصلاة والسلام كل خطوة يخطو مثلا الجامع يسعى الصدقة وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة. الحديث صحيح رواه الإمامان البخاري ومسلم. نقطة 4 رابعا رسالة المسجد ومقاصده. الجامع يسعى الرسالة الجامع يسعى المقاصد يسعى الأهداف يسعى الدورة قلنا ذيك 7 أدوار 7 أنت دينك باختصار. الدورة مزوارو المقصد التعبدي يعني الجامع يتوخذن باش أنا أبضى ربي ذيس أنخدم الوظيفة في غدي يخلق ربي في الناس وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقد الدورة مزوارو الجامع أنا أبضى ربي فظليت ذي الذكر ذي التسبيح الاستغفار. المقصد والسين المقصد الإيماني لافوا الإيمان ربنا يا أيها الذين آمنوا
بالله ورسوله وها ربي نفرس وجودنا داخل الجامع باش نسنرني الإيمان إلا قد زاد مادام نكتشم الجوامع ما تفضي ونكتشم بالك 5 زولا ذكواس ولكن الإيمان ينقص دائما ينقص إلا قد يرجع إيمانيس لاقاس اون ريفيزيون رابيد مراجعة فورية سريعة. المقصد الثالث والثلاثة المقصد التربوي. أين يعني نصرف كاع جماعة الخير ما إلا نزال أنا من ربي من بعد نسال صرف كاع اسمح فيه نو خطأ. مقصد تربوي صرف كاع يلاقى الجامعة على ربين الجوامع مش من الجوامع إلى قنت وربين. الجامع عنده دور حراسة القيم وحماية الفضائل. الجامع حارس أمين للقيم لي فالور مرزنت لي فالور ديال المجتمع شو دي يقولان ذا شو السر دي يقولان يثوثرث ما يروح لقدر تروح الحياة يروح الاحترام يروح هو الزيضن يروح فرصة يرين سلمن ينادي رص الجوث من جماس إلى آخره. كذلك المقصد التربوي الجامع يبني الرجال والنساء إلى قد جوا مع ربين أما ذي رقزنا ما تسيلاوين. هذا الدرس يتمثل مهم جدا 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 يعني لكن من لا أما ذي رقزنا ما تسيلاوين وكذا الشرع أما إلا لعب ذاك يمكن تعرف غير الشرع أو ربي ينطق هاديني كي ما نستعرفش ما يلق المجادلة ما يلق الحجة بالحجة أتي الحجة بالحجة إلى قد يفان الأمر ما إلا ثريون مرات يغفل يتسو الله غالب نفتسو ياك وانا غفلاك ممكن هذا يغلط ممكن معليش هرب النبي عليه الصلاه والسلام كل ابن ادم خطاء وخير الخطائين التوابون. ماني وانت يساير طبيعه الفذات سنه يخدم تشويش الجامع دائما يخدم تشويش وبالك مثل تقض فلاس هذه زاف لا. المقصد التربوي الزرع هو قال يشفاني الثورة الجوامع فنان دير قازن اما كنت فنان ثلاوين يجهدني وذ مربى المسوفان الاستعمار مسوفان فرنسا شحال قادت الثوره شحال قيادتهم قران ما دير قازن مسولاوين والوقت لا يسمح للتفصيل في الموضوع. افغنسي الجوامع افغنسي اسم ربي بسم الله الله اكبر اذن يثمثن ولا قال نسو الدوره قام قران الجوامع وهو المقصد التربوي التكويني التوجيهي. المقصد يصير معاه المقصد الاجتماعي. المقصد الاجتماعي أنا كدير غير البداية الجامعة مؤسسة اجتماعية داخل المجتمع يسعى دور داخل المجتمع. الدور يتمثل في عدة مظاهر منها المظهر مزوالو التعارف ربنا لتعارفوا ماشي لتناكروا لتنافروا لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. هذا الجامع أشحال قمذانو ميسان من بعد 100 سنين ديال الجامعة ميسان في أطهر مكان ولا شا مكان زدينا ما قيل الجامعة ميسان دينا الخير رباح أتسيثاك ما تسيراسن ما شاء الله. بناء الأخوة الموضوع ديالنا إن شاء الله الدرس وايض في سلسلة فقه السنة النبوية أدنى نهضر في موضوع الأخوة إذا المسجد يسعى الدور بناء الأخوة هذه يزض الخير وذي فنو ثاكمات يرين سلمان. المظهر والثلاثة دعم الفقراء والمساكين يجلي للفقراء والحمد لله المساجد جمع الزكوات اما زكاه الفريضه الركن اما زكاه الفطر كان تيجلي للفقراء والمساكين وقد دور اجتماعي نتاع المجتمع نتاع المسجد. مظهر اخر اصلاح ذات البين مخالف السين هذا مصالح داخل الجامع هذيك شم جرس الامام نغيون المؤمن بحال ويسلم هذا يصدر الخير جرس اصلاح ذات البين دور اصلاحي. كذلك اسعان الدور مهم جدا ايضا ديال المجتمع. التفضيل بالك يتقلق عندنا يظن ديال صغر الجامعه ديال فلاه ناس هذه في الرحاينس يتقلق يشمي غواص ستريس وكيتقلق الا قد يرسخ ربي لا قد يرتاح مع تنكون ساعه كل المسؤوليه الا كنخدم ديال الجامع اين فرحا ماشي نسفاذا ماشي حزانا ماشي قراحا. المقصد يوس خمسه المقصد التعليمي الى ذيك العلم والحمد لله غنكون نختار سلسله ثقي وكذا سيزيك الحمد لله بتوفيق الله عز وجل سلسله فقه الدعوه فقه الشريعه فقه الاسره فقه التفسير فقه السنه اي غار ماشي مثلا هذه السين انا تيما كان في المسائل البسيطه لق النيفو ديالي الجامعه كي كتسولي الجامعه الذي مثلا ذيون
يسعى النيفوس الجامعة أكثر من الجامعيين. احفظ القرآن، احفظ الأحاديث، سعى الفكر الإسلامي الناضج السليم، سعى المعلومات، سعى الثقافة، سعى أنا نسيت بوين سي الجامعة، سي الجامعة. لذلك المسجد يسعى الدور التعليمي، دور تثقيفي، ويستان الدور الدعوي. المسجد يسعى الدور الدعوة إلى قد يستوض كلمة الحق إلى الناس أجمعين. وسن قراسة الدعوة تقيم كان جارانا إلى قد الدعوة الإسلامية تساوضا وكرت خلقيت مرة وربنا أدعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. وشحال مثلا يشمل الإسلام ذي الجوامع أعلنوا عن إسلامهم أو أعلنوا إسلامهم في بيوت الله عز وجل. المسجد يسعى دور دعوي. المقصد السبعة الدور الحضاري، دور الحضارة. النبي عليه الصلاة والسلام كيف الحضارة الإسلامية الأولى ترى باز أساسية سي الجامعة الدماري سي تنطلق الحضارة. والكاساكي لا نفذوا الحضارة الحضارة تبنوا تفذوا سي الجامع، تفذوا سي الجامع. والحضارة كيما راه الدماري سي الجامع يوك خلقيت مرة تعيش ذي لهنا ماشي ذي المرثى. أساكي حضارة الغرب تم قران تتزع أمريكان بريطانيا فرنسا وغيرهم ثنيثين قران جهد صحا سعى التكنولوجيا سعى العسكر سعى السلاح سعى الانترنت سعى الإعلام سعى كل شيء وسعى الذريم. ولكن القوة إسان استخدم ديال الباطل. والحضارة الإسلامية جامي تستخدم القوة ذي الحق ماشي ذي الباطل. والسيارة ثوض الحضارة الإسلامية إلى مركز القيادة والريادة ستعيش البشرية في سعادة وهناء. فخلقت مرة أتعيش ذي لهنا ماشي ذي المحنة ماشي ذي الطراد ماشي ذي القرة. خامسا نقطة 5 أحكام المساجد أو أحكام المسجد وأدابه. الجامعة كي ينزل لا الجوامع كي ينزل لا سعى الأحكام الشرعية سعى الأداب. أنت دينا باختصار يوث ثم زواروث الدعاء عند الدخول وعند الخروج. يقول ما يروح الجامعة ما ديكش ماكني صدر يفوس هذيكش مصدر يفوس ما يفاس صدر زلماض ما ديكش ما ديو الدعاء. لكن دين في الصلاة والسلام إذا دخل أحدكم المسجد فليقول ايش ديني اللهم افتح لي أبواب رحمتك ربي الديثي بورا رحمينك. ما يفرد ديني اللهم إني أسألك من فضلك ربك السترة ادفك صير فضلك. الحديث الصحة يرويه الإمام مسلم. الحكم والسين صلاة تحية المسجد ما ديكش مثال يزال ركعتين تحية المسجد. هذا النبي عليه الصلاة والسلام النات إذا دخل أحدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين. حديث متفق عليه. ما يديكش ميون الجامع هذه زاد ركعتين تحية المسجد سوف ما يتسو الله غالب ولا شي سكر هذا. ولكن المسجد الحرام وين راكش مكة المكرمة ماشي ركعتين أتخم الطواف ذينا الطواف 7 أشواط. ابن عرفة الفقيه المالكي ناد لكل مسجد تحية وتحية المسجد الحرام الطواف. يونواس ابن عرفة زرم الكعبة سعى الهبة ثم قرآن الله يا ربي الله أو ريح المرب ولا ذيون أكمل لا الحاضرين والغايبين أكن يبضي ولا الكعبة نسال الفقيه فقيه مقرن علم قرآن هذا غايتسو أعرق انتاس إذا غيروح هذه زرر كعتين ينبقشيش ذا مشطوح الريفيس أي الناس أقلك ذي المسجد الحرام روح تخدم الطواف ماشي ركعتين ماشي ذي الجامعة وايض. هذا قشيشني بيسد المتن يدي خدم نتسا يخدم يثير يتسوث. إناس قال ابن عرفة لكل مسجد تحية وتحية المسجد الحرام الطواف. أي الناس ربي يهديني أي الناس نكين ابن عرفة يرني وثي وقور أي الناس نكين ابن عرفة خذني بلحيتي وطوف بي أطفيسي ثمرتي وخدمي الطواف. ولكن ثقي على كل حال هذه اللطيفة نقصدك باش ننظر يعني يسيفك ربي الكعبة يعني الهيفا الخير ربح. ما الجمعة قلنا كامل ياكل جمعة وياض نظل ركعتين. الحكم 3 عدم اختراق الصفوف وتخطي الرقاب. ولا قرايونا ديال سيث مثلا ذيك ماصي هذه تجيني الغاشي غصح إلا كان خدمت تسقيم الصفوف النغ إلا كان تشار الصفوف ولكن ماشي ديال سيون من بعد يتخطى الرقاب خاطي يضر. كذلك اختراق الصفوف وتخطي الرقاب خاطر يضر إمذانا. الحكم 4 منع دخول المسجد بالجوارب التي تصدر الرائحة الكريهة. أنا هضر تيرا مثلا دين سلمين لا وضرا ديال الخيال ولا قريوان أديشن
أكرمكم الله إذا تقاشير سعان الريحة ديريت يا خويا تقشر إحسان الريحة جيت ذي برا ذوك نفذو المشايخ نعطيهم الصحة ينبهونا هاد قرن الزرط بلا تقاشير غا نفذو مي ذي الشوا غاس نسان تقاشير قادرين تقاشير زديا ونسال الريحة نديري باش انا مسفهم نغدا غوايض اتفض هذه البصل غادي يشتي الشرف الثوم والبصل غادي يشمدي الزنديت غا الجامع الا زاد الشمض الجامع تخرج الشرف شي ساباري تخرج البصل غاسل هان ولكن ما فاض الجامع خاطر تساوي الريحه ديريت والاسلام يبغى تزدي يبغى الطهاره الرائحه الطيبه يزمر ديون الريفيك هذا يروح هذه تزلى غادي تشم الريحه ديريت هذا غاس يروح الخشوع الى اخره خطي واذا قيل غلات الاحاديث الصحيحه النبي صلى الله عليه وسلم منها عاد من اكل من هذه الشجره تجريقص يعني ثقين الثوم يعني في الشرف فلا يقربن مساجدنا وتقربنا راه الجوامع عندنا يقول الحديث وايض يند من اكل ثوما او بصلا في شرفنا الفصل فليعتزلنا في روايه او فليعتزل مسجدنا الحديث حديث صحيحه رواه الائمه الامام البخاري ومسلم وغيرهما. الحكم يس 5 تنظيف وتطهير المساجد الى قان الزيز ديال الجوامع عندنا نكون قران ذكرين يعني الوسخ داخل الجامع مما نفاتي ديوني غليا سنغاشو دميث دواضو إلاق نكوني أن الزيز ديال الجوامع عندنا يونواس تنطوث الزيز ديال الجامع مليح مليح الميذا سنية ثموث ورزان بها الصلاة والسلام غير يناد أبو هريرة إنك هناك امرأة يثمطث كانت تقم المسجد تقم معنى تجمع القمامات أنت ثوف الوسخة تجمع الله الخير ربح مثفر أنت القصاشي ديال الجيفيس أتفر أم بعد تذكر ذي فران داكم كان يلاقن يعني اسمي سنان بها الصلاة والسلام يسقسى فلاس ناس تموت أشو سنين الحديث صحيح فهل آذنتموني يعني هل علمتموني أي غير خبر مارا خطر من الساعة غزال الغرس أي غير الساعة غزال سلم في صلى الله عليه وسلم خطرت الزيز دي الجوامع من بعد فأتى قبرها فصلى عليها يروح صاز كيس يزول فلاس غاس تنطل منذ أيام ولكن يفكيس الخيراقي الشرفة إذا من القرآن يزول فلاس في الصلاة والسلام بعد مثل طال ماشي تقول سيث موت إمي كانت زيز دي الجوامع ذا فرقوا يثمثنا وها ربي أن زيز دي الجوامع النخ أم بعد سمحتي يثمثنا نهضر ذا تيرات نهضر كان تيذت والحديث نهيد وتسحر دينير حديث رواه الإمام أبو داود والترمذي والنسائي البصاق في المسجد خطيئة حاشاكم حاشا قدركم وين راهي السسفن داخل الجامع واقي خاطئة إلى قفزدي داخل الجامع ولا ما يلون يهلك نغاشو ثم شوارثيس هذه يظل فريق مسس ديك ثم شوط مول سعارة إلى قنزيز ديال الجوامع النخ الحكم يستمنع التسول التفضيون من الميدين الشيخ السلام عليكم كيف الظليف التسول داخل الجامع ايوه ضمر ربي ايوه ضمر بس ثورا أو السثر داخل الجامع واستكثر الصدقة الجوامع تأخذ من تاري ونشتا يفغ الجامع يتبارك الرسمي داخل الجامعة لا وكذا الشرع يسمي فقه السنة النبوية في مسألة نشرح أكن تدنا النبي صلى الله عليه وسلم. الحكم 7 ذا شوث عدم جواز البيع والشراء للنيغوسياسيون مفاوضات الآن في مثلا ذي الجامعة كان يستفن الفنا البيع والشراء زنزيين زنزاغ هاد سوامن إلى آخره خاطئ ذي الجامعة لا. الحكم 8 عدم جواز التماس الضالة أصرحي والحاجة من بعد ذي تسوق داخل الجامعة أو يقوفان ثغاوسة أو يقوفان الساعة أو يقوفان ثخريط يندن فيها الصلاة والسلام الحديث رواه الإمام مسلم يصحى يند من سمع رجلا يشد ضالة مسلضيون يتقلب يتنادي يهدر سقارة أو يوفان الحاجة اللي يروحا في المسجد داخل الجامعة فليقل لا ردها الله عليك إن سوت تفض وقيد الحديث النبي عليه الصلاة والسلام إنك فإن المساجد لم تبنى لهذا الجوامع توفنا ترى ونشتا. الحكم 9 ذا شوث منع اتخاذ المساجد قبورا إن هذا حديث النبي عليه الصلاة والسلام حديث متفق عليه رواه الإمام البخاري ومسلم قاتل الله اليهود
اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد. ولكن الحديث يحتاج إلى شرح وبيان، ومازال الدروس غرزات إن شاء الله أدنفك التفاصيل الدقيقة لهذه الأحاديث الدقيقة. ذاك يقصد راه خاطر كي ثموتنا كامل ولاش تقريبا ثدرت ساعة راه الزكوان ماشي ولي مكس الحديث هكي غادي واحد يخدم الكيرا غادي يثدر في ساكي. ألا الإمام النووي وغيره شدنا كبار الأئمة الأعلام ندما إلا يول الجامع أزكي فاند واضح زدت يمزولا ميدي الله أكبر عند القبلة دفاس ما إلا إلى الحيض فصلا جدار عازل نغفر المصلين فهذا جائز كما قال الإمام النووي وغيره. وللموضوع إن شاء الله أكيد دول الغرس في درس من الدروس إن شاء الله تعالى لمزيد من البيان. الحكم قالوا منع كل ما يشوش على المصلين، ممنوع في الشرع أكون ريشوشن في المصلين، إما أسنكس الخشوع إنما أسنكس التركيز لا كونسنتراسيون ثم ما تصدي الشيخ يخطب نحواج نركز باش نسلي الشيخ اشو ديقار خطبتين نغي الدروس نغي الحلقات العلمية نغي كذلك تشويش من عن الخشوع أتصف شاد زلط تخشعر ولا قنا نخشع أتصف إذا خدمنا كل حوايج راكي قلقنا يكسن الخشوع إما قولا أو فعلا أو مظهرا يولا يكسن الخشوع إما سواوال يشترى والي يخدم الصخب يتشويش سواوال يهدر إما الفعايل يخدم الحركات يتساذر يتسزل إما مظهر أشي الطوس أشي كسيون وكسل أكرمكم الله يظهرني وسامك خدمن وسامك ران وسامك أي ثماثن ثقالاقي ذيريثنت أتشويش انت في المصلين. كذلك هذا العبد ما يفغى تفضي صباضنس ترضيقا سيف الدين المتر وصل حي صباضنيس أخدم الصوت صوف ما يوني يهلك الله غالب نيون الله يبارك الصحي سادي الصوب هاي سرسي صباضنيس ستاويل اثنين سادي فغ خاطر شات تفغض بالك يون داك يتزلى راك تشوش عليه. كذلك يثمثن حتى اللباس تفضيون سمحتي لي جون الى قال من ينصح النبي صلى الله عليه وسلم ديون نصيحه تفضيون عروريس يلسد شغل لا فيترين بيبليسيتي سنه كتقول عروريس ولا زون في شركه الله اكبر يتواليك غاسوها الخشوع او هربا كسك يعني اين كريشوشن في المصلين. طيب سادسا خلاصات كيما موالفين لان تثل خلاصات مهمه ذايا الخلاصه ثم زواروث ذا شوت أد نهضر في مورثنا في الجزائر المساجد كثيرة الجوامع كثرا الخير ربح ثم زوادين هذا رحمة ربي وقاذي فنان وقاذي آتسفن وقاذي الزازليان وقاذي ولكن كثرة المساجد يسعى الدلالة باللي مزورة غي زوارا ساعة في السمينة في الدين ساعة في السمين فنان الجوامع ذكذورة وقاذي زران فينا من الجوامع سلحيف سلميزيرية ولاش تراكتور ولاش كاميون ولاش البوكلان ولاش والو ولكن ذني في السام تسميني السام في الدين فينا من الجوامع في كل مكان. نوجه أول الدعاء لكل من بنى ربي يرحمهم الأموات منهم وربي كذلك يحفظ الأحياء منهم. ولكن إذا غنكون ثماث الرسالة غنكوني إلا قنعمر الجوامع إلا قنحرز ونحفظ الجوامع الجاني مزورة. الرسالة الثانية الخلاصة الثانية ضرورة فتح المساجد المغلقة لا الجوامع ساقي غلقا لا الجوامع تسو غلقا لا الجوامع مرتين ذوك سكواس لا إذا مشطوح لا إذا مقران لا الجوامع مرة ذي السمانة غير ذي الجمعة لا الجوامع غلقا 20 سنة غلقا أوها ربي وقال يسال الجوامع 30 سنة قرب الغوص إذا قاتل بهن باش الجوامع أذفنون باش الجوامع إلى قاد عمرا إلى قاد الدين يظليث والزرامة كما كدنا قبل حين برمي وقادي تشتكيني ربي سبحانه المسجد المهجور الجامع يهجرني مذاني تشتكي يا ربي سبحانه عز وجل. الخلاصة ثانقروث التأثير العلمي شو قصة التأثير العلمي نساء الجوامع إلى قنشار الجوامع ذا إلى قنوي ثمسني إلى قنوي علم الشريعة إلى قنوي علوم الدين أنا وكل العلوم المتاحة يكل العلوم أرى ينفع العلم النافع أثنويس الجوامع خطر يثمثان لأن بناء المسجد يتبعه بناء الساجد ما إلى الجامع يفنى وين كنيس سجدنا ربي سبحانه وثنفنارا أذيو غالمي من الجامع أني ورسعوا القيمة ورسعوا مازال خطر الساجدون إيقا عمر الجوامع. والسلام عليكم ورحمة الله.
أنت الحبيب المصطفى، أنت الأمين، يا خير خلق الله، خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام.